صباح الخير او مساء الخير حسب التوقيت اللي بتشوفوني فيه. انا عمر بغدادي واهلا بيكم في فيديو جديد من ريفيوهات. النهارده هنتكلم عن منتج جديد من منتجات شاومي واللي هو مي كومباكت بلوتوث سبيكر 2. تعالوا نعمل انبوكسنج ونشوف محتويات العلبه ونرجع تاني. ديزاين السبيكر مميز وشكله جميل، مصنوع من البلاستيك ومن الأسفل من الرابر علشان يساعد في الثبات على الأسطح الناعمة. وزي ما ملاحظين إن حجم السبيكر صغير وسهل نتنقل بيه في أي مكان، وكمان مش بياخد أي مساحة. وزي ما شفنا في الانبوكسنج إن السبيكر حجمه صغير وممكن نتنقل بيه في أي مكان من غير ما ياخد مننا أي مساحة، وممكن نحطه في الشنطة أو في العربية أو على السكوتر مثلا أو أي حاجة. وكمان ما بياخدش أي مساحة في الشقة لأنه زي ما انتوا شايفين الحجم بتاعه صغير جدا. السبيكر فيه زرار واحد بس من الأسفل، وعلشان نشغل السبيكر لازم نضغط على الزرار ده لمدة 3 ثواني متتالية، ولمبة الليد اللي هنا تنور باللون الأزرق. Power on. Pairing. وعلشان نعمل بيرنج مع الموبايل بنفتح البلوتوث على الموبايل ونختار السبيكر بس كده. Connected. تعالوا نسمع صوت السبيكر مع بعض. سعر السبيكر في مصر يتراوح من 250 ل 300 جنيه مصري. وبس كده، هو ده كان كل حاجة عن مي كومباكت بلوتوث سبيكر 2. اشوفكم في ريفيوهات تاني.